أنذر آباءهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أناكهم أغلال فهي على الأذقان فهم مقمحون سبحان الله. إنا جعلنا في أناكهم أغلال فهي على الأذقان فهم مقمحون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنما تنذر من الطابع الذكرى وخاشع الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموت ما نكتب ما قدموا وآثارهم كل شيء أحصيناه في إمام مبين آمنت بالله صدق الله العظيم. جزاك الله.